هذا خالو رابح، يعني انسان طيب ما شاء الله، لا باس به الحمد لله. تفكرت يعني نهار كنت نهضر معاه من النهار الاول كيفاش كان يهضر معايا، وهذاك الضحك وهذيك القسره وهذيك، بديت نتخيل هذوك الايامات الاولين اللي جاو فيهم، يعني كيفاش استقبلتهم والحمد لله. وراهم يشاهدوا حتى الجيران والجن اللي جاوا معايا، ويعني وعاوناهم وساعدناهم. ويماها ثاني، يماها مانا خالتي فاطمه هذه نقادروها بزاف، راهي في عود جداتنا نقادروها بزاف ما شاء الله. يعني الجن هذا كاع اللي يجي لنا عاد توحد في ربي، قلت سبحان الله. شغل قلت انا سبحان الله، حتى ولا دخلني الشك ولا دخلني كذا. المهم الخميس هذيك العشيه حوالي الساعه كانت 3 تاع العشيه، قلت للزوجه تاعي، قلت لها شوفي، ما قلت لها ما بقى، فشلت عباك كنت نديرها فشلت. واش ندير اختي الكبيره هذه هي وباباها والطفله معاهم ويماها راحوا لاكلينيك تاع بيرفور تاع الحراج، لاكلينيك داكوشمون. راحوا ثما دخلوا عند الطبيبه. انا ما كذبش عليك، انا قبضتني فشله، ما كذبتش، مربع يدي وقاعد نستنى بالخضر. عيط لي باباها قال لي ارواح راهم يقولوا لنا روحوا جيبوا. انا عيطت له قلت له عادوا وراك، قال لي رانا في لاكلينيك تاع بيرفور. قلت له واش كاين؟ قال لي روح ليا باش نروح الكوميساري تاع بالرقي، قالوا لنا جيبوا لنا ورقه من عند الشرطه، الطبيبه قالت لنا، وانا بعد نعطيكم عند الورقه يدوها ويديها الشرطي تاع كوميساري تاع بيرفور، يديها هو وشي اللي تلقاوه راتب. لما شافت حكينا لها بلي هذه المراه راهي غير حكاو لها قالوا لها بلي راهي غير عروسه تاع البارح وتاع كذا. هي ثاني طبيبه تخاف من الفتنه، تقول لك نعمل اجراءات قانونيه احسن. لا علينا. من بعد كي ما حبوش يمدوها لنا، عاودت وليت انايا حبتهم بالرقي. لقيت واحد الشرطه تما، السلام عليكم السلام. رحت انا خويا قلت لهم اللهم صل على سيدنا، قلنا لهم بصح واش حبينا حنايا نديروا شكوى. هذا الانسان راهو هذه المراه هذه راهي حقره رماوها في دارها وجردوها من كل شيء، حتى الوثائق تاعها الرسميه والتاشيره تاعها ودراهمها. قلت له سبحان الله، الناس توسه اللي توسوها لها دراهمها تاع توسه داهم منها، جردوها من كل. قلت لهم هذه المراه جات تشكي. قعدونا تما، بداو قالوا لنا هذه قضيه تاع وكيل جمهوريه وتاع كذا وتاع قضيه مدنيه. قلت هذا مدنيه عندكم الحق، بصح الانسان راه نهار الجمعه وراه يسلب لها كلش. بقينا نستناو. قال لك يا خويا حنا دوك نعيطوا اللي راه بيرمانونس اليوم بالخميس، من غدوه مقابله الجمعه كانت 5 جويليه عندي استقلال، ما عندنا كيفاه نتحركوا. اما لو كان جعلنا واسع الوقت حنا نروح ندير قبل الوكيل الجمهوريه. قعدوا لنا تما في الكوميساريه، جا هذاك البارمانوس حكينا له. واحد يقول لك بين الزوج والزوجه ما كان سرقه، ما قلنا لكم سرقه، هذا راه كا، هذه راه سيتان كا. وين على بالكم انتم بالك الناس هذوك اللي راهم واجدين السيوف راهم رايحين منتاجين بالك يديروا حوايج ماشي ملاح، وين على بالكم؟ انا كانت في نفسي قلت يا اللي داروا لي هذو هكذا، الشيطان يجي لي يقول لي شوف هيا روح دير ما تستناش. ومن بعد يقول الله يا ابليس، بقات حاجه تخبر لي داخل. خاوتنا في الدار غنيت حبه راسو داير يدو هكذا حبه راسو، قال لك سبحان الله العظيم شغل ضاقت بين الدنيا بمراحبته، ضاقت بين الدنيا الحق لا اله الا الله محمد رسول الله. واش يدير هذا روبيسي؟ قال لك يا خويا احنا نعملوا، احنا دوكا واش نديروا؟ احنا دوكا نعملوها ولو يعني البروكيرور قال احنا نحاولوا كيف نديروا حاجه انسانيه. روح جيب الطوموبيل تاعك، جيب الاب، جيب الزوجه هذه العروس وكاش واحد من اهلك، اقعدوا قدام الكوميساريه دوك جلبيطوا هذوك، روحوا ورونا وين يسكنوا بالكاليتوس في ولاد الحاج، يعني اين اقيمت الاشياء. رحنا ورينا لهم الدار، قالوا لنا انتم روحوا الكوميساريه واسمها النافيه، وهما دوك يجوا. دخلنا احنا الكوميساريه، جاو هما
حنا بالنا يديروا لنا يعني شكوى ولا يديروا لنا كذا ولا قال على الاقل قلت انا بالك هذا لوفيسي يحب يدير حاجه باش غدوه ان شاء الله بالجمعه يحبس لنا السيد هذايا تفرد هنايا اذا راهو على حق يدي حقه ولا ماهوش على حق يخلي حق الناس. عبد الرحمن تفضل. انتم علمتوه اللي غدوه يسافر؟ علمناه قلنا له باللي غدوه راح يسافر بالجمعه. علمتوا الشرطه باللي وقلنا لهم باللي هذه يقول راح مع عروسه هي تروح عروسه بالجمعه معاه. جردوها من كل شيء من كل شيء. رغم ذلك قال نحن نعمل عمليه انسانيه. ما دام كنت راح نقول له تعمل عمليه انسانيه. احنا نروحوا نعيطوا الامام والشهود والجيران. قال يا الله عز وجل قلنا في القران الكريم وبعث حكما من اهله وحكما من اهلها ان يريد اصلاحا فالله يصلح بينهما. يوفق الله بينهما. وربي يقول في آية أخرى والصلح خير. وإذا الشرطة تجي باش القانون. أنا جيت للقانون باش يحبسوه. أنا على بالي بلي الناس هذو راهم على غلط في كل شيء. خلينا من بعد هذيك تهموا المرأة. هذيك كنت دايرها بين قوسين في نفسي قلت الله أعلم. يا أخي بالك راه ولا حق بالك هذا ما نجوش ندخل في الأمر. بصح باش تدي وثيقة رسمية جزائرية وتدي لها البطاقة التعريف تاعها وتدي لها الأشياء تاعها وشيها تديهم هنا وتقول لي ما كانش القمة بين الزوجين. هذيك كل انا ومرتي ورانا بولادنا تجي مرتي تشكي بيا ولا نشكي بيا يقول لها ما كانش القمة بين الزوجين. صح هذه حالة هذه. رغم هكذا بصح كاين الحالة أنه الزوجة تروح تشكي بالزوج تاعها أنه دار لها حاجة شتا يجوا يديروا التحقيق. أنا كيف ما كانش سرقة بينا ما عليناش. كأنه شغل احنا مانيش عارف العقل سيبقى حاير. في الكوميساريا تاع شرارنا تاع الدالية النابية اللي اسمها النابية يعني يقولها تاع الدالية. والحمد لله الشرطة اللي كانوا ثم كاع كانوا ياخذوا حتى الشرطة هذوك البساطة هذوك يعني الشرطة توحدوا ربي قوي توحدوا في ربي. الشيخ خالها هذا واش عاد يقول لي قبل خالها مال هذه خالتي فطومه هذه كانت تقول اختي كبيره داخل الكوميساريا قالت لها ما حشمتوش وجيتوا توروا في وجهكم وراكم تشكوا يعني. رحت لخالها بطريقه عقلانيه قلت له يا خويا محمد ياك انا وياك وكنت معايا في الطوموبيل ورحنا جبنا الامام ونضحكوا ونقصروا ياك ما بيناتنا والو غير الخير. قال لي غير الخير. قلت له هذا وليد اختك الدريس لعله بالك راهو في برج واحد اخر بالك ماهوش حاجه ماشي نورمال. قلت له معليش حنا كاين اطباء كاين مختصين بالامر هذا يا خويا الواسع. قال لي اسمع قال لي السيرتيفيكا هذيك اللي جابتها معاها تاع سيرتيفيكا دو فيرجينيتي قال لي هذيك حنا كرفسوها وضربوها على الوجه بها. قال لي هذيك مشريه. قال لي هو طبيب هو البروفيسور. قال لي هو طبيب هو البروفيسور وكاين اشياء عيب ما نحكوهمش. قال لي هو البروفيسور هو الاخر وشغل يخسر في هذه خسرة احتقار تسمى باللي هذا الشيء هذا كاع تسمى محسوب وراكم توروا في وجهكم. بصح انا واش قلت له والحمد لله بالشهود تاع الشرطه وكانوا حتى المصلين بعد صلاه العشاء عاقبين من ثم قلت له شوف انت عندك بناتك في حجرك وانا عندي بناتي في حجري والعاقبه للمتقين. قلت له يجي نهار وتفكر الكلام اللي انا نقول لك فيه. قال لي غدوه بالجمعه يركب. حلفت ربي ما قلت ما وفقنيش ان شاء الله وفقني عنده وعنده ما وفقنيش. قلت له لا طلعت الطياره غدوه اروح قطع لي راسي. واش نعاود ندير؟ ما نكذبش عليك. الليله كانت في راسي. قلت انا هما ندير للدار ندير روحي راح نرقد نطفي الضوات نلوم الطوموبيل نروح للمطار نحط الطوموبيل تاعي في الباركينغ كيما الناس ندخل عادي مطار دولي عادي ندخل ما عندي لا سلاح لا ندخل بيدي. قلت غير هو ويماه شفتهم عندهم الديبار تاع اسبانيا. قلت غير هو ويماه يدخلوا للمطار لازم الدم يولي يطيح في الشراج. قلت علاه باش كي ندير لهم هكذا الشير نحبسهم معاود ندير هاد الضربه هذه. قلت معايا كيف ليش عاود هذا لوفيسي
كاع واش صرا انا واش عن بالي راهو يديرنا في الشكوى. قال لي تروح نولي كوميسارية تاع برقي على قداش حتى 3 تاع الصباح. كي وليت كوميسارية تاع برقي لقيت العباد يستقبلونا ما قبل العشيه. قال هذا الحاج واش هادي قالوا لي هذه قضيه تاع بروكيرور وننصحوك وخليه وما تروح بروكيرور. قلت لهم غدوه راه رايح سبحان الله العظيم ولا فات راح ليه خلاص. الجمعة الصباح يروح. قلت له اسمع قلت لخويا قلت له اركب جو من ثم نروحوا ديريكت المطار تاع المطار. حبسنا في المطار دخلنا لداخل سبحان الله لقينا الشرطه حوالي 1 2 ولا 3 عباد في المطار قاعدين. شافينا واحد شرطي انا واختي الكبيره خويا والعروسه ومعنا 2 ولاد صغار. شافونا شغل حاجه ماشي نورمال ماشي نورمال. قال واحد في المطار الدولي واحد يكركر في بليغه واحد الهم واحد جاني واحد شرطي رحت قلت له السلام عليكم. قال لي السلام ولا كنت بشويه لحيه وشويه هم مهموم الشعر هكذا. واش كاين خويا؟ قلت له ديها بصرنا والوثيق في يدينا. من قوت لي غضناه قال لي شوف قال لي انا ما ندير والو. قال لي انا نقدمك للمسؤول تاع لابار وهو بالذات يهضر معك. فرحت انا قادر يشرح كما كان قدمنا تبارك الله في هذاك المسؤول هذاك استقبلنا لاباس. من قوه اللي غضناه نحس يخضر فيا يخضر في العروسه يخضر في خويا وشغل متاثر. قالنا احنا ذوك القانون تبدل. قالنا لو كان جيبوا لي وثيقه من عند وكيل الجمهوريه انا هذا العام ماشي نحبسوا انا نرطب. شاف يعني غضناه زاد وجهنا قالنا بعدكم الكوميساريه اللي لاصقه مع مطار الداخلي زيدوا ثم قالنا ما نقولكمش حبسوا زيدوا. رحنا ثم ثاني شافوا الدوسي ثاني تاسفوا نفس الكلام دائما يقولوا لنا باللي وكيل الجمهوريه ما عليناش. ولنا نهضر الجمعه هذيك لا اله الا الله محمد رسول الله كانه شغلنا في جنازه. هذاك الفرح هذاك ولا جنازه شهاده هذه احنا نهضروا بالصدق بالسبت